شتريدين؟ هاي أريدها. هاي البنية؟ إيه. تريدين مثلها؟ بس هاي مو شغالة. تريدين وحدة مثلها؟ إيه. قوم خلينا بالله اشوفها. ايه قومي، خلينا نقولها لماما، قومي. قالت. ماما ما تخليها بنفسك، دي قومي. قالت لي. ايش قالت لك؟ قالت لي عادي. قالت لك عادي؟ والله والله انت متربايه احسن تربيه، الف رحمه على والديك. ايه هيك، قولي لها اريد شغالة وحده جديدة. ما بيضة بيضه. هاي مو بيضة، هاي سودة. okay، باعي، قولي لها اريد وحده من اوكرانيا لو من روسيا، تمام؟ okay بابا، قوم خلينا نقولها لماما، قومي. والله يعني شوفي، الاحلام، احلام الاطفال يعني لازم واحد يحققها. امشي امشي. هاي مو احلام الاطفال. لا والله خطيه. هاي احلام الكبار. والله تدري، طلعت لي وحده اوكرانيه ما ادري شنو، والله العظيم هم عندهم حرب. شنو رايك؟ اشوف لك؟ ليش تخليني اتصرف وياها تصرف لا اخلاقي؟ حبيبي، بنتي شو تريد؟